السلام عليكم ومرحبا بكم الاخوان. الدرس ديال اليوم غنشوفوا ان شاء الله كيف ما في العنوان غنشوفوا لي سيغمون في الاكسل. نحاول ما امكن نشوفوا طريقه جديده ان شاء الله وسهله باش نستغلوا لي باز دوني ديالنا اللي مقادين. نبقاو معايا من بعد الانترو ان شاء الله. السلام عليكم. كيف ما قلنا الاخوان في المقدمه، الدرس ديال اليوم ان شاء الله غيكون على لي سيغمون اللي هما هادو هما لي سيغمون في الاكسل. لي سيغمون هو ديال لي فلتر افونسي. كاين دو تيب ديال لي فلتر افونسي، كاين هذا وكاين واحد تيب اخر اللي بصراحه انا بيرسونيلمون ما تيعجبنيش حيت فيه بزاف الخدمه وماشي ديناميك. خاصك تكوبي وتكولي، المهم شي لعيبات فيها الخدمه بزاف وماشي براتيك. هذا هاد لي سيغمون هادو براتيك وبريزونطاتيف. كيف ما تشوفوا تيبان الطابلو ديالك زوين، حتى الا كنتي في شي بريزونطاسيون تقدر تجبد وتبريزونتي المسائل ديالك وتتبان بروفيسيونيل، سواء في خدمتك ولا في الطريقه ديال الاكسبلواتاسيون دي دوني ديالك. هنا كيف ما تشوفوا عندي هاد لا باز دوني ديجا انا قديتها، فيها النوم برينوم تيب دو كونطرا دات دومبوج لونسيانتي سيرفيس والبوست اوكوبي ديال لا بيرسون. هنايا بحال قلتي واحد الطابلو ديال ار اش ديال ريسورس هيومين اللي كيخدموا فيه بزاف هاد لو تيب هذا. فوالا وحاولت ودرت ليه دي سيغمون اللي هما هادو. تتفلتري مثلا تتفلتري بالبوست، مثلا بغيت الناس اللي في الفينونس بوحدهم ولا تعطيك الناس الفينونس، بغيتي لي ليفرور تعطيك لي ليفرور مثلا، لي ماغازيني كيعطيك لي ماغازيني. هنايا دي ريسبونسابل دو سيرفيس تعطيهم ليك. هنايا لي تكنيسيان بحال كتفلتري في واحد الطابلو اكسل. لافونتاج ديال هذا هو كيف قلت لكم واحد لوتي اللي سهل يدار وسهل يتكسبلواطا. مثلا هنايا بغيت الناس اللي عندهم الكونطرا ديال سي دي اي، كنمشي للسي دي اي بوطون سي دي اي تنكليكي عليه. فوالا تعطيني الناس كاملين ديال سي دي اي بلي سيرفيس ديالهم بالمسائل ديالهم. بغيت الناس ديال السي دي اي تنكليك على سي دي اي. مثلا هاد الناس ديال السي دي اي بغيت نشوف الناس اللي خدامين في الادمينستراسيون اللي عندهم كونطرا سي دي اي، تنمشي تنكليك على ادمينستراسيون. فوالا تعطيك الناس سي دي دي في الادمينستراسيون. عندك غير هاد الجوج هادو. من نشوفوا الناس الادمينستراسيون اللي عندهم كونطرا سي دي اي تتكلي هنا. نبداو على بركه الله. باش نصايبو بحال هذا، غنصايبوه في هاد لي دو طابلو دو زيكزامبل اخرين. نبداو ان شاء الله بهذا. فوالا بالنسبه للسيغمون، السيغمون ما يمكنش ليك تجي مثلا وتمشي ديرو في شي طابلو عادي. اختاريت هاد الطابلو هذا فيه النوم برينوم لا دات دو نيسونس العمر لا فيل سيتوياسيون فاميليال ولو نومبر دو زونفون. كيف ما قلت لكم ما يمكنش لك تجي لواحد طابلو اكسل عادي ودير عليه لي سيغمون، ما يمكنش. دونك الشرط الوحيد انك باش دير لي سيغمون وباش دير هاد الفلتر هذا، خاصك انك الطابلو ديالك تسيليكسيونيه وتمشي تعطيه لا فورم. ماشي لا فورم انت تمشي دير ليه لي بوردور ودير ليه لي كولور اللي بغيتي، لا انت كتمشي لا فورم تعطيه ليك السيستيم. كنمشيو لاكوي وكاين هنايا ميتر سو فورم دو طابلو. هنايا خذ التيم اللي يعجبك، اللي خديتي هنايا خدام. ما هنايا تيبقى الدور ديالك تاخذ شنو بغيتي. ناخذ مثلا ناخذ هذا، شوفوا كيجي هنا. الا شفتو تيعطيك واحد لا كيستيون. هنا تيقول لك واش لا طابل ديالك الطابلو ديالك واش عنده لي زونتيت، واش عنده العناوين ولا لا. كتقول ليه الا ما عندكش تقول ليه تديكورشي هذه، الا عندك تتكورشيها تقول ليه فوالا انا راه الطابلو عندي ديجا عندي العناوين ديالو عندي لي زونتيت ديالو وتدير اوكي. فوالا تعطيك الطابلو تعطيه لا فورم. كيف ما قلت لكم كاين بزاف هنايا بزاف لي فورم هنايا تاخذ اللي يعجبك تدير ليه. هنايا الا رديتو معايا البال، الا كليكيتي وسط الطابلو تتزاد عندنا كرياسيون.
خرجنا منه ما كايناش. دونك باش تاكد بلي راه عندك هذاك الطابل ديالك، عندك لي لاكسي باش دير عليه لي سيغمون، خاص يكون عندك هاد لا فونيتر كرياسيون، حيت هي علاش نخدمو. تنكليكيو على الطابلو و تنمشيو للكرياسيون. هنايا كاين انسيري ان سيغمون، هما هادو علاش نخدمو. تكليك عليه و كتاخد باش بغيتي تفلتري. مثلا انا بغيت نفلتري بالمدينه، فوالا. نزيد عاوتاني كرياسيون، وبغيت عاوتاني نفلتري بالناس لا سيتياسيون فاميليال ديالهم، فوالا. غنزيد هاد جوج اخرين ولا على حسب شنو بيخصني. كل واحد كيف ما قلت لكم، كل واحد والطابلو ديالو. تقدر دير حتى 10 لي فلتر تيبانو زوينين ويبانو بخاتيك وبروفيسيونيل. هنايا نشوفو اش خدينا لافيل، نشوفو العمر، لاج، اوكي. نزيدو واحد اخر ماشي مشكل، نزيدو مثلا الدراري، فوالا. هنايا تيبقى له شوف فين بغيتي تحط هاد لي طابلو هذا، فين بغيتي تحطهم. واش كاين، واش زعما واش بغيتي واش تحطهم على اليمين ولا على اليسار، داك تيبقى له شويه ديال. بالنسبه لي انايا غادي نحطهم الفوق، نهبط هادو شويه ونحط هادو الفوق، داكوغ. نصورو شويه هذا باش يبان لينا كلشي، داكوغ. هنايا نهزو نديرو، نزيدو نهبطو شويه هذا، نزيدو نهبطو شويه، فوالا. هنايا الا كليكيتي عليه راه تيبان عندك واحد لوبسيون هنايا، الا بغيتي تبدل ليه لو كولور ولا بغيتي تبيرسوناليزيه. هنايا ناخدو مثلا هذا، ناخدو لاج تا هو، نديرو حدا هذا ونعطيهم تقريبا لا فورم وحده باش يبان زوين، داكوغ. نمشيو لوبسيون، نعطيو هاد الكولور هذا، نمشيو للفلتريو تاني، association familiale، وي فوالا. نزيدو واحد نوضو، فوالا. كبرو هذا شوية باش يجينا مع مع الطابلو شويه، يكون مقاد غير يكون بريزونطاتيف، فوالا. هنايا هذا نبدلو ليه الكولور تا هو، كتمشي للاوبسيون هنا تاخد الكولور اللي بغيتي. انا غناخد هذا، فوالا. هذا نعطيو هذا، فوالا. دابا مثلا نتا في وسط اون ريونيون وحطيتي الطابلو، حطيتو البيسي ديالك وحطيتي لا بريزونطاسيون ديالك وتيبان هذا بروفيسيونيل، تقدر انك تمشي لافيل تبريزونتي الناس اللي عندك في اكادير. كتكليك على اكادري تيعطيك نورمالمون، تيقول لك راه واحد اللي عندك في اكادير وراه عنده 34 سنه مثلا وماغي وعنده جوج وليدات. انايا كازابلانكا مثلا تيقول لك راه كاين واحد حتى هو فاس، واحد مراكش، كاينين عندك مثلا 5 د الناس، تيفلتري لك الناس اللي عندك في مراكش. هنا كيف ما قلت لكم الدور ديال هذا انه تيعطيك بزاف لي فلتر. مثلا هذا عندك فلتريتي الناس اللي عندك في مراكش وبغيتي غير الناس اللي عندهم غير 33 سنه، كتكليكي على 33 سنه تيعطيك الفلتر ديالهم وتيعطيك لا سيتياسيون ديالهم، واش ماريي ولا سيباتير، اوتوماتيكمون راه تيعطيك اللي كاين. وهنايا شحال من دراري عنده، واش عنده جوج ولا 3 ولا 4 على حسب داكشي اللي عندك في لي دوني. هنا تيبقى داكشي اختيار ديالك وكيفاش انك بغيتي تبريزونتي المسائل ديالك. الا رديتو معايا البال راه كاين هنا الفوق كاين هذا الفلتر هذا، يعني كتمسح كلشي، فوالا. من مورا ما حيدنا لي فلتر كاملين، خص ضروري تاكدوا بلي راه محيدين لي فلتر هنايا. حيت الا شفتوا هاد القناتي هادو الا كليكيتي على شي واحد تيبان اونغرا، سيتادير راه كاين واحد الفلتر،
دونك من بعد ما تنحيدو لي فلتر كاملين تتشوفو لي فلتر كاملين مشحيدين. هنايا حتى هو ندير ليه لونتيت ديالو، نجيو عند هذا ناخدو هاد السمية هادي كوبي، فوالا كوبي، نمشي هنايا نديرو كولي، ناخدو هاد العنوان هذا نحطوه هنايا. هاد الديتاي هذا تيبقى كل واحد وكيفاش بغا يخدمو، انا راه غير تنوريكم الطريقه ديال باش خدمت انايا. ليسونسيال هو الطريقه باش غتخدم ليكزيرسيس، اما هادشي ديال البريزونطاسيون تيبقى كل واحد الذوق ديالو، كل واحد الطريقه ديالو. داكوغ بقى عندنا الطابلو هذا كيف ما قلنا نتي خصنا نهبطوه شويه. الطابلو هذا درتو هذا درتو انايا، درت فيها لي فورماسيون مثلا، نقصو نزوم شويه فوالا. كيف ما قلنا تنسيليكسيونيو الطابلو ديالنا، تنمشيو لانسيغي كنديرو واحد لا ميزون فورم. مثلا ناخدو هادي مثلا كيف ما قلت لكم كل واحد الذوق ديالو شنو بغا ياخد. هادي كنمشيو الكرياسيون كنزيدو سيغمون، ناخدو كاتيجوري دو فورماسيون، نمشيو عاوتاني هنايا مثلا سيغمون سو كاتيجوري مثلا، وناخدو نزيدو فلتر اخر ما كاين باس ديال لانيماتور مثلا، فوالا ناخدو كاتيجوري نسبقوها. الصراحه هاد اللوتي هذا باش مزيان بلوتار متى غيكون مزيان فاش يكون لي دوني كتار، حيت فاش يكون لي دوني كتار عاد تيبان اللوغو ديالو. اما الا كانوا قلال بحال هكا عندك سيليني ولا ساتلين حتى 10 لين كاع راه ما تيجيك زعما راه با لابين كاع. ولكن فاش يكون عندك واحد لاباز دوني كبيره راه سي ميو تدير بحال هذا. نحاول كان تشوفوا لا فورم ديال هذا شحال فيه لا هوتور فيه 14 وهذا حتى هو نعطيوه 14.10 هي هذيك. هنايا كيف ما قلنا لوبسيون باش نعطيو هاد لو تيم، نعطيو هذا نعطيو هذا وهذا نعطيو هذا. نكبرو هذا شويه الطابلو شويه باش يجينا مع لي سيغمون مزيان باش يبان بريزونطاتيف. حتى الا عطيتي الوقت لي فيشي ديالك وقديتوهم مزيان تيتسمى راك خدمتك مزيانه، اوتوماتيكمون خدمتك غتكون مزيانه. دونك ديما حاولوا ما يمكن لو فيشي يكون نقي باش اللي شافو انتريسا باش انه يجلس يشوف لو طرافاي ديالك. جينا هادي بحال هادي بارفي سوبريميو هادو طلعو هادو شويه الفوق. كيف ما تشوفوا هذا بدينا به. حاولنا كان نديرو درنا جوج لي طابلو باش هكا نعقلو على لي زيتاب كاملين. هنايا الا كليكينا على لونفيرونمون غيعطينا اوتوماتيكمون تيفلتري لنا لي فورماسيون اللي داروا في لونفيرونمون ولي تيب ديالهم والناس اللي داروا لي زانيماتور لو فورماسيون والسو كاتيجوري اللي كاينه. مثلا هذه دايرها ابراهيم، هذه دايرها فاطمه الزهراء، وهذه دايرها كيف ما قلت لكم لي دوني كل ما كانوا كتار كل ما الدور ديال هذا الطابلو تيكون زوين. داكوغ هنايا غنزيد واحد باش او مومون د لا بريزونطاسيون باش مابقاش تدخل لا فونيتر هنايا وتبريزونتي تدخل لا فونيتر هنايا. سمح لي بلاتي هاد ليست ناخذ هاد ليست لي فورماسيون نديرها هنايا
فوالا. فوالا هنايا كيف ما تشوفوا دي طابلو نقيين زوينين، تقدر انك تخدم بهم وطريقة سهلة ومناسبة لكل شيء. نزيدو واحد ليطاب اللي هي اللي كيف ما قلت لكم باش مبقاش تنقز من فونيتر لفونيتر، نزيدوها هنايا. انسيرسيون انسيرسيون هادي هذا سي ان سوبليمون اللي بغا يخدم به باش مبقاش مثلا يبقى يتحول من فونيتر لفونيتر. نديرو مثلا هذا، نديرو له واحد الكولور، نديرو هذا مثلا، تناخدو تنزيدو بوطون هنايا. فوالا كوبيو هاد لاباز دوني، كليكيو على هذا، كولي، نمشيو لاكوي باش نبدلو لورينطاسيون ديال التكست، نديرو هنا سونطريو. فوالا نكبرو شويه، نديرو هنا هنايا نشوفو لا ميزون فورم، نختارو مثلا نعطيو هذا، نكبرو شويه. فوالا ناخدو كوبي هو نيت، نحطوه هنايا نيت، نبدلو ليه لا فورم باش يكون مخالف، نديرو ليه هذا مثلا، نديرو هذا، نبدلو انفورماسيون بيرسونيل، نجيبو هنايا. فوالا كوبي هو نيت ونحطو هذا، ونبدلو ليه لا فورم، نديرو مثلا هذا، ونديرو فيها ليست دي فورماسيون. فوالا سيليكسيون نقادوهم شويه. كما قلت لكم هذا راه غير سيت ما عنده علاقه بالدرس ديالنا ديال اليوم، هذا غير الا بغيتي تبريزونطي الطابلو ديالك مزيان. فوالا هذا غنليو لهاد لا فونيتر ديال باز دوني، تمشي تكليك عليه كليك طغوا، كتمشي للليان، تمشي للليان كتقلب على لو كلاسور ديالك فين اوريجستريتيه. بور موا انا درتو في البيرو، تكليك عليه وتتمشي تدخل ليه سين، وتمشي لاباز دوني ودير اوكي ودير اوكي. هذا حتى هو كليك ضغوا ليان كلاسور سين انفورماسيون بيرسونيل، اوكي اوكي. هنا حتى هو ليان كلاسور سين ليست دي فورماسيون، اوكي. وناخدو هاد الجوج هادو او بي ندير كوبي، نمشيو لانفورماسيون، نديرو هنايا كليك دغوا انسيري لي سيلول كوبيي، كوبيهم تاني، ونمشيو لهنايا ونديرو حتى هو انسيري سيلول كوبي. داكوغ صافي، ونقادو هذا بي باردون كنترول زد باردون.
نكحزو شويه هادو هنايا. داك نكوبيو عاوتاني هاد الجوج هادو، نمشيو للفونيته الاخرانيه نزيدهم ونقادو هاد لي زانيماتور سو كاتيجوري، نقادو هاد لي طابلو هادو. فوالا هنا الا كليكينا على باز دوني اوتوماتيكمون كيعطينا لا باز دوني بحال اللي كتحول من الفونيتر للفونيتر، ولكن بطريقه بروفيسيونيل و تتخلي الناس تتشوف لا بريزونطاسيون ديالك ومرتاحين فيها. هنايا انفورماسيون بيرسونيل اوتوماتيكمون تيتحول ليها، ليست دو فورماسيون كيتحول ليها اوتوماتيكمون. نشوف واحد لوبسيون واش يخدم في هاد داكور. نشوف هنايا اوبسيون افونسي باش نحيدو كاع هاد لي زونغل ديال لو فوي نشوف واش يخدمو. فوالا من بعد ما تدير هاد لي بوطون هادو تتمشي لفيشي، تتمشي لاوبسيون، تمشي لاوبسيون افونسي وكتمشي افيشي دي زونغل دو فوي. هنايا الا كوشيتيها كيبانو لك هاد لي فونيتر هادو، حنا غنحيدوهم. داكوغ نحيدوهم باش يبان الفيشي زوين. اوبسيون افونسي هنايا افيشي لي زونغل دو فوي. داكوغ هما طارو. تقدر تحول من فونيتر لفونيتر. مثلا بغيت انا باز دوني، فوالا هو كيجيب لنا باز دوني، كنسيليكسيون تنفلتري داكشي اللي بغيت. فوالا بالطريقه اللي بغيت. فوالا هنايا انفورماسيون بيرسونيل تمشي ليها اوتوماتيكمون، ليست دو فورماسيون تمشي ليهم حتى هو كيف ما بغيتي. نتمنى انه توفقت نوصل لكم دي زيدي. لي بوزوان ديال الناس كيف ما قلت لكم لا بليبار هي ليكسبلواتاسيون دي دوني ماسيف. هذوك لي دوني اللي مجموعين في باز دوني كيفاش نستغلوهم. الدرس اللي فات درت فيه الطابلو كروازي ديناميك، حتى هو حل من الحلول باش نستغل لي باز دوني ديالي. الدرس ديال اليوم درت فيه دي سيغمون حتى هما براتيك ودي زوتي ماجيك، شي حاجه زوينه وبريزونطاتيف وبراتيك. نتمنى انني كيف ما قلت لكم توفقت انه نوصل لكم بزاف ديال الافكار في هذا لو تيم ديال اليوم ان شاء الله اللي هو لي سيغمون. وما تنساوش انكم تابوناو بارطاجيو مع اصحابكم. اللي عنده شي مشكل، عنده ان اكزرسيس ريزولي، ما يترددش يكتبوا في كومونتير. ومرحبا وما عندناش حتى شي اشكال. نتمنى التوفيق للجميع، وما تنساوش تابوناو وشي لايك لاباج وبارطاجي مع اصحابك. والله يجيب التيسير والله يعاون.